يا حلوين، دهوبه مزكاني. شوفوا شعري، عرفتي شنو؟ بقيت كنحك الجلدة ديال شعري وهي تهبط ليا ديك القشرة ديال البروتين، لقيتوني غنمشي ندوش. شوفوا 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 شوفوا، سبحان الله. شوفي، انا كنقلب شعري وهي مازال لاصقه فيا ومن هنايا. ماشي مشكل، ندوش ما تبقاش فيا. بعدا راكم تبارك الله عليكم حاضين، ما شاء الله عليكم، تشوفوا القشرة من ابعد الحدود. نتوما اللي قلتوا لي اصلا. بقيت انا جالسة كنغزز في الجلدة شعري، انا كنحك نحك نحك، تنوضتها نوضتها. خاصها تدوش ضروري، je pense. خاصني وقيلا غندير لها الزيت، ياك؟ الا درت لها وقيلا الزيت مزيان، ياك؟ غندير لها وقيلا الزيت، ياك؟ يمكن ندير لها غير الزيت وما تبقاش فيا ان شاء الله. شنو كنت بغيت نقول لكم؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. التباته والرزانه والتقوليه و la maman اللي كيتضرب بها المثل، ما كنطيرش، الحمد لله، ما شاء الله تبارك الرحمن عليا. نكون جالسة في مجمع كيتضرب بيا المثال بتباتي ورزانتي والتقوليه ديالي والنخوه. شوفوا اخوتي، بما انكم ربيتوني كنبغي نقول لكم شكرا على التربية الحسنه، شكرا على هاد الروح اللي خليتو فيا. الله يحفظكم من هذا المنبر. مسامحه، انا بغيت، انا بعدا كنتسناو غير فوقاش يسامحوا ليا، ما نكذبش عليكم خوتي الكبار، كنتسناو غير فوقاش يسامحوا ليا. يا ربي يقدرني نرجع لهم ولو شوية من داكشي اللي داروا معايا. هادشي اللي نقدر نقول لكم وصافي. بغيت نقول لكم من هذا المنبر شكرا على كلامكم الزوين. صافي، ما نعرفش نهضر، سالينا final. دابا نرجعوا les stories ديالنا. لقيتوني دابا جاية نحلي، كيقول خلاوه، قال لك حلي باش تولي. جاي ناخذ واحد البونبون ديالي ونهضروا على en même temps باش ندخل نضربها شي تدويشه. يا سلام، دودو غتنعس بكري، نرجعوا لحياتنا الطبيعيه. حنا ما كنقلبوش على ال buzz، حنا ال buzz كنكونوا جالسين حتى كيطيح علينا من الفوق بشي فوتو بشي reel. شوفوا، انا راضية ب 150 كان اللي كيشوفوا لي les stories ديالي، الحمد لله. 150 عندي دائما، ما كنقلب على buzz ما والو. كنكون جالسه، انا اصلا عمري فكرت ندخل ال domaine، جالسة ما بيا ما عليا. حطيت نهار ديال عيد زواجي، ربي يكتب لي هاد الشهرة الجميلة وتكونوا نتوما متبعيني وتكونوا نتوما كتثقوا فيا. الله يخليكم ليا والله يحفظكم ليا. الحمد لله، عمركم شفتوني دخلت درت شي حاجة مع شي حد. لا اله الا الله محمد رسول الله. ما كيدخل ما بين الظفر واللحم غير الوسخ، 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 الوسخ. وانا هادشي كنقولو، ما نعاودش نقولو مرة واحدة اخرى، حيت انا الحاجة اللي كتخرج من فمي، شوفوا، انا صحراويه، عندي غير نيشان. الحاجة ملي كتخرج من فمي يمكن لا رجوع فيها. ملي كنبلوكي شي حد من حياتي كنبلوكي، وصحابي كلهم عارفين هادشي. ما ديوش على القشرة، ما ديوش على القشره، صافي. انا عارفاكم ما تبقاوش تكريتيكو فيها وداكشي، ولكن ما ديوش.